مرحبا واهلا وسهلا فيكم اصدقائي من جديد. معكم انا الدكتور الصيدلاني زهير الاسود. طبعا بعتذر عن التاخير بتصوير الحلقه الاولى، ولكن للاسف كان عندي امتحانات. يا راجل مع اني مش باين على وشك وحياة ربنا، ايه ده الكلام ده؟ حاسس انه عظامك وظهرك عم يوجعوك، مفاصلك عم يصير عندك تساقط بالشعر واحيانا التهابات متكرره، عم تحس بتعب، خمول، ارهاق، وجع عضلات. طب نام يا اخي، نام. ارهاق، تعبان، نام. حتى نوم الظالمين عادي، شو عم تعمل قدام اليوتيوب؟ انت بتستهبل يا افندي. طبعا لتعرف اكثر عن اسباب هاي الاعراض واهميه وخطوره نقص الفيتامين دي، وباكد لك انه معك نقص فيتامين دي، وراح اثبت لك هذا الشيء خلال الحلقه. تابع معي الحلقه. الفيتامين دي، وطبعا هو أحد 4 فيتامينات اللي بتتخزن بالدهون بالجسم، واللي يجب استعمالهم بحذر شديد لأنه الجرعة الزائدة منهم ممكن تعمل سمية عالية، على عكس الفيتامين بي وسي مثلا. والأربع فيتامينات هن فيتامين كي، فيتامين اي، فيتامين دي، فيتامين اي، واللي مع بعض بشكلوا بالمصري كلمة كده. انا قلت كده برضو، قلت كده بالظبط. وبتكمن أهميته من كونه أساسي لبناء العظام والأسنان، وأساسي أيضا للمناعة والدماغ، الأعصاب، وبيحمي من كثير أمراض. فمثلا نقص الفيتامين دي بيؤدي لهشاشة عظام، سرطانات، أو ضعف عضلات، وكثير من الأمراض النفسية الأخرى. فمثلا الاكتئاب والقلق، الفيتامين دي ممكن يكون سبب أساسي للقلق والاكتئاب اللي عم تعاني منه. لتعرف إذا معك نقص فيتامين دي أو لا، في طريقة غير دقيقة 100%، ولكن ممكن تنفع إنك تعرف غالبا انه معك نقص او لا، بانك تضغط على العظام التالية راح احكي لك عنها. مجرد ما تضغط، اذا حسيت بألم فغالبا معك نقص فيتامين دي. العظام هي العظمة اللي هون بوسط الصدر والعظمة اللي تحت الركبة، لما تضغط عليهم اذا حسيت بألم فغالبا معك نقص فيتامين دي. مثلا مثل هيك تجي وبتضغط. ايه في ايه مالك؟ طبعا لنفهم الموضوع بشكل أكبر، الفيتامين دي بيتصنع بالجسم بالكلى، ولكن بيكون بشكل غير فعال. بيتفاعل الفيتامين دي بالجلد بمساعدة الشمس، أو ممكن نحصل عليه عن طريق الغذاء أو بالطرق الدوائية. وطبعا بيجي المخرج بيسألني هل أي شمس وكيفما اتفق بيتفاعل الفيتامين دي؟ سؤال وجيه من انسان تافه، انما هنرد عليه. لازم يصير الآتي. طبعا الأشعة الفوق البنفسجية تقسم إلى قسمين A و B، UVA UVB. ال UVB هي اللي بتفعل الفيتامين دي ضمن الخلايا الجلدية بالجسم ضمن طول موجي ما بين 290 ل 320، وهذا الطول الموجي أكثر شيء بنحصله بين الساعة 10 صباحا والساعة 3 ظهرا. هون بيكون قمة تحويل الفيتامين دي للشكل الفعال. طبعا تعرض للشمس 10 دقائق 3 مرات أسبوعيا المفروض تكون كافية لحتى تحصل الفيتامين دي اللي انت محتاجه جسمك، ولكن في عدة شروط. أول وأهم شرط أنه ما يكون في عازل بينك وبين الشمس، لا زجاج ولا ثياب، وتكون كاشف تقريبا أكثر من 3/4 جسمك، يعني بشكل عام تكون لابس مثل ماوكلي. ولهيك البنات المحجبات غالبا ما بيحصلوا على الشمس بشكل فعال وكافي، لهيك المفروض على الأقل أنهم يعرضوا وجههم وإيديهم للشمس يوميا 20 دقيقة تقريبا. طبعا في كتير ناس رح تسألني طيب وسرطان الجلد؟ أثبتت الدراسات العلمية أنه التعرض للشمس بهذا الوقت الضئيل، وأنه اليو في بي اللي موجودة واللي متركزة بهذا الوقت نفسه ما بتكون مؤذية للدي ان اي والار ان اي الموجود بخلايا البشرة، بالتالي ما بتؤدي لسرطانات لا سمح الله، ولكن لازم تتعرض للشمس بالشكل الصحيح. الله اكبر عليك! ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ انت اللي ايه؟ انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي، انت جبت المعلومات دي منين؟ وطبعا كل ما زاد سمار البشرة قلت سرعة تفعيل الفيتامين دي بالجلد. وبالحديث طبعا عن الجلد والبشرة، فاستخدام صن بلوك SPF أكثر من 30 رح يخفف إذا ما رح يمنع نهائيا وصول اليو في بي للجلد بشكل الفعال. وأيضا التلوث اللي صاير حاليا بالجو كمان رح يخفف من اليو في بي اللي واصل على البشرة. بالمحصلة إذا أنت 3 مرات أسبوعيا لمدة 10 دقائق
طلعت على السطوح بيتكم، كشفت أكثر من 3/4 جسمك، خلينا نقول إنك راح تحصل الفيتامين دي الكافي إلك. بس يا هل سهل إنك كل أسبوع 3 مرات تضلك طالع على السطوح وعم تتعرض للشمس؟ ايه يا الرزالة اللي انت فيها دي؟ عرفت هلا ليش معك نقص فيتامين دي؟ تقريبا اغلب الناس اذا مو كلها عندها نقص بالفيتامين دي، لانه ببساطه الشروط صعبه ومو سهل اي انسان يحصلها، يعني ما في غير يمكن رجل الكهف او صديق البرنامج طرزان. دكتور ابو شبله، عندك وصفه لهالشغله؟ ببساطه ممكن نروح للحل الثاني، الفيتامين دي موجود بالغذاء ولكن بكميات غير كافيه. أشهر مصادر له هي السالمون، زيت كبد الحوت أو السردين، وموجودة أيضا بالحليب والبيض والبرتقال ولكن بكميات غير كافية. طب شو الحل؟ رح يضل عندي نقص فيتامين دي. انت ايه حكايتك؟ ايه حكايتك؟ قول لي ايه حكايتك؟ طبعا بكل بساطة استشر طبيبك بالبداية، وحل اللي بعده فيتامين دي لتشوف كمية النقص اللي عندك. غالبا الطبيب رح يعطيك حبة عيار 50,000 أسبوعيا ولمدة 8 أسابيع. طبعا طريقة سهلة لأنك تتذكر الحبة، إنه ممكن تضبط موبايلك مثلا يوم السبت الساعة 4 بعد الغداء أو بعد وجبة دهنية أو مع كاسة حليب، لأنه أثبتت دراسات علمية إنه أخذ الفيتامين دي مع وجبة دهنية أو بوسط دهني رح يزيد من امتصاصه. طبعا بعد ما تخلص الكورس الأول اللي هو 8 أسابيع حبة أسبوعيا، رح ينقلك الدكتور غالبا للحبة الشهرية اللي هي حبة عيار 50,000 شهريا. طبعا ملاحظة مهمة جدا قبل ما تحلل وكتير ناس ما بتعرفها، انه لازم تفصل شهر كامل بين التحليل وبين اخر حبة اخذت فيها فيتامين دي او مكمل غذائي بيحوي على فيتامين دي، لانه لما تحلل ويكون اقل من شهر غالبا رح يطلع القراءة خاطئة. وبعد ما تخلص الكورس التزم بحبوب يومية، الجسم تقريبا بيحتاج بين 600 ل 1000 مايكروغرام يوميا، خصوصا بالشتوية. هلا ممكن تحصل عليهم الغذاء ولكن الموضوع بضل صعب وغير مضمون، يعني باختلاف وتفاوت الأغذية. فيك تاخد مثلي ريح حالك حبة عيار 1000 يوميا أو حبة عيار 2000 كل يومين، المهم انك تحصل على حاجتك اليومية. معلومة إضافية وبتهم كتير ناس، إنه في علاقة وطيدة بين السمنة وزيادة الوزن ونقص الفيتامين دي. ده انت تافهه قوي، نكدتي عليا وعلى اللي جابوني. كل ما زاد الوزن بيحتاج الجسم كميات أكبر من فيتامين دي، يعني بالعامي بيضيع الفيتامين دي بين الدهون. والعكس صحيح، كل ما كان في نقص أكبر بفيتامين دي بيزيد هرمون الجوع، وبالتالي بيزيد كميات الأكل الواحد عم ياكلها، بيزيد الوزن. وبنرجع للفقرة الأولى اللي هي إنك محتاج كميات أكبر من الفيتامين دي، فبالتالي هي مثل دائرة مفرغة بتضل عم تدور. في حلقة لاحقة رح أشرح عن أنواع الفيتامين دي المهمة لمرضى الهشاشة ومرضى الكلى خصوصا، وعن قاعدة رئيسية جدا لك سيدتي اللي هي عنايتك بعظامك تحت عمر 30 وخلال الحمل رح يحدد إذا رح يصيبك هشاشة أو رح تكون عظامك قوية بعد 50. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. وبالختام طبعا شكر خاص لكل الناس اللي دعمتني بالحلقة التعريفية، وشكر مميز لدكتوري الدكتور خالد العاني على الإضافات العلمية القيمة اللي ضافها لهاي الحلقة. واشكر المخرج. شو بدي اشكرك يا رجل، شو بدي اشكرك؟ طول نهارك شاي وقهوة وبتضلك معصب. يا زلمة روح، يا زلمة حل عني. ابو تقل دم امك، ما بحبوش الواد ده.